قصيدة وطني للشاعر يحيى السماوي. أنا أرضى بالذي قل ودل، خيمة في وطني دون وجل، خيمة أغسل باللثم بها يد أمي كلما الصبح أطل، ورغيف دافئ تخبزه أم شيماء وكوز من وشل. منذ جيلين وما زلت على سفر بين قنوط وأمل، للضحى ضاحك أحداقي ولا طمأن الليل فؤادا ومقل، أمسك الصبح عن القلب فما زارني إلا وفي العين طفل، تعبت من تعبي أشرعة كلما أنشرها الساحل زل.